واحد السلام عليكم. غنهضر معاكم بالدارجة، واللي ما بغاش يفهمني يحل مخو مزيان معايا. كاين شي ناس تيقولوا ليا شكون هي المعقلاتش عليك، ما كايناش في هاد العالم ما غتعقلش عليا، من دابا تنقولها ليكم، حيت انايا مطور. مطور اييه. واللي عنده شي حاجة يقولها دابا باش نفضو هاد الحريرة كاملة، فهمتيني؟ وباقي ما تخلقاتش اللي غديرها بيا انا، فهمتيني عشيري؟